صار لي ساعة صافن افكر له مقدمه زينه، ما جاي القى. تدري ليش؟ لان انا بحياتي اصلا ما مسوي مقدمه، فيديوهاتي كلها ابديهن بدون مقدمات، الفيديو يبدي انا فايت بالموضوع عدل وقبل. فلهيجي راح اسوي مثل ما هو المعتاد، اطب الموضوع عدل وقبل. واحد من اصدقائي دز هاي اللعبة اللي هو B5 Store. B5 Store واحد من ارقى الستوريات. واحد من اصدقائي دز لي هذه اللعبه، قال لك ليش ما نجربها؟ قلت له واسوي محتوى gaming. قال لي اي والله ما بيها شيء. قلت يلا هم ما بيها شيء. فهذه اللعبة هي ماينكرافت بس بيها شوية graphics، وواحد شايل حجارة ويشيل ويركض ويضحك على روحه. فقلت يلا هم نطبها نضحك على روحتنا. حد قال لي انت شنو gaming شنو؟ اقول لك اي والله خالي العيشة تتطلب، لازم شوي تتطور، امين رمضان جاي وامين العيشة. قلت يلا، فسويت محتوى gaming وان شاء الله راح استمر به على القناة هذه في حال عجبني الموضوع. راح تقول لي زين شلون يعجبك؟ والله ما ادري، انا همين شوية هرمونات صاعده مرة نازله مرة صاعده مرة، يعني وضعية مليون صي. اللعبة هذه وصلتني من B5 Store، اصدقائي اللي موجودين بال store قالوا لي اخذ اللعبة وجربها. وبصراحة B5 Store واحد من ارقى الستورات اللي موجودة حاليا بالعراق، لان اسعارهم تنافسية بشكل مو طبيعي. وايضا بدل ما تروح تشتري Elden Ring وتشتري الالعاب راجناروك وغيرها من الالعاب ب 60 وب 70 دولار وتنام وانت ضميرك يأنبك لان صاروا 60 دولار، يعني على لعبه ترى مو قليل. فاروح اشتريها ب5 وب7 وب10 من B5 Store. ليش؟ لان ثقة. وليش؟ لان اسعارهم رمزية حجي. فطب هناك واشتروا وقول لهم انا من طرف اندي، يعني راح يداروك بالموضوع. فيلا نبدا نلعب. يقول لك you're sleeping، شخصية نايمة ما اقعدها، اشغل لها منبه. تن ترررن تن تن. عاد اي قعد. زين وين هاي؟ هذاك واحد لو طيارة لو شيء. by the way انا لا زارف العلم ولا مدري ايش، ما جاي اشوف، يكرم الله ما جاي اشوف، كل شيء ما جاي اشوف. خوش حكي؟ جاي احاول يعني انه اتماشى ويا الوضع. كل اللي جاي اشوفه انه هذا اكو شيء ازرق، هاي غيمة يمكن، وهذا جبل، بس شنو من جبل ما ادري. واكو واحد فات منه انا بطراريراريراريرا قارب، يمكن ذاك واقف خلينا نشمر عليه حشاش. بلع ما وصلت. خليني اروح اجيب الحجارة كلها متوازي تشمره. خل ندق الباب. دكتور جليل، جليل، دكتور جليل، دكتور جليل. هذا ماطور. شنو هذا؟ شنو هذا؟ تيل؟ تقول لي شنو الهدف من اللعبة؟ الهدف من اللعبة انه نجمع خشب، نجمع stone اللي هو احجار، نبني رمح، نبني هذا ال axe مدري شو اسمه، اسمه هذا اللي يجي فشت فشت، ووراها نبني بيت، نبني سلاح، ونوصل الى تطور معين لحد ما نبدا نقتل بالبشر، ناخذ معداتهم، مواردهم. يعني واحد يحتل اللاخ، واحد يقتل اللاخ، وطقه ما طقه، يتونس هي والي سوالف يتونس. والحلو بيها انه بيها مايك، فليقتلني اسبه. بس المشكلة راح اتظلم، اذا ظلمت واني هيك وما اشوف انه بتظلم. خل ندقه. طبعا حلو بيها انه بيها هيك ميزة تقدر تدق الباب، فاي باب مو لي ادقه ما راح يفتحه، مو صوتك، صوت اللي يدقه، وهذا اللي يصير محترم والله العظيم. كلام الله كل شيء ما جاي اشوف، شلون راح العب والله ما ادري. شنو هاي؟ اي زين هسه هاي المفروض شجرة، ف هسه لما نضرب بيها شلون لما تكسر ماينكرافت انه يعطيك خشب ومن الخشب يسوي معدات، فاحنا همين نفس الحالة. انا جاي اكسر حرفيا باللائين، لان ما جاي اشوف ايش جاي اكسر، بس جاي اكسر وماشي الحمد لله. لان يوم تطيح مو كافي؟ احتاج رمح، الرمح تقريبا 300 خشبايه هيك غالية، حاجة تضخم بالاسعار وعلي. شلون؟ اصبر اصبر اصبر، صوت واحد يمي، خل اسوي له شو اسمه، اسوي رمح، معود بسرعة صير، ورك. زين وينه؟ المفروض قدامي، بس خليه يخلص الرمح. معود. وين الرمح؟ قد بعد ليه؟ ما ادري كم ثانية، بس اكو واحد قدامي. خلص الرمح. تعال ابلع ابلع. وين راح؟ وين ابن الزربه؟ لا بدون شقي. خرب الحظ. مشكلة مشكلة هاي الظلمة والله العظيم. يمتى يخلص الليل؟ الساعة بالثنتين. الساعة بالثنتين ابشر خذوك. زين هسه اني لازم يعني ابني بيت، يعني كافي بعد. عندنا خوش موارد مو مال انه يروحن بصراحة، فهاي من هنا نقدر انه نسوي بيت. وهذا الباب خل من هسه ناخذه. هذا شنو؟ هذا اعتقد شباك يمكن، ما شنو والله ما ادري. هذا قفل يمكن. هسه راح نبدي بمرحلة انه ابني بيت، لان جمعت خوش موارد لما كانت ظلمة. فشوف هسه هذا هسه المفروض هنا احنا يعني ما ادري اكو هاي شنو سيطلع لي عمال ينظفون هاي الوضعية. والله العظيم ما اضحك، والله العظيم ما اضحك، كابي بطل هاي السؤال. يو هذا زين، والباب يراد له قفل يعني حتى تأمل على روحك، يعني لان تعرف الدنيا هسه خصوصا هاي جماعة الرمي صار لهم ساعة يرمون بصفنا. زين هسه لازم نسوي سقف طبيعي، يعني لازم سقف. اي هذا هسه full كملنا البيت حجي. هسه انا وضعيتي تمام، هسه بقت بس السيارة. بطل هاي السؤال بضحك. خاب صدق تحكي شنو هذا؟ سوي لنا فراش على مود يتخزن انه لما اموت ارجع هنا. شنو هاي؟ وين الفراش؟ شباب من رخصتكم بس خلي اشوف الفراش وين واجي. زين شباب رجعنا. لما شوي شفت العلم اكتشفت انه عندي سوالف يعني ما كنت ادري بيها. يعني عندي قوس، تخيل عندي قوس منين اجى ما ادري والله ما ادري، حتى ما مسوي. طلعوا وياهم يعني الاسهم مالته، ويحتاج 10 stone و25 خشبايه لحتى اسوي سهم. فخشب متوفر، stone ما متوفر، فيحتاج انه نجمع stones. الفراش يحتاج انه اقتل دجاج او اجيب قطن لحتى اقدر اسوي الفراش، حتى من اموت لا سمح الله اذا متت حتى رجعني هنا داخل هذا البيت المتواضع الكبير. سهلة، بس هسه المشكلة وين؟ اللاعب جاي يقول لي I'm starving. الحجارة دمرت نعله على اللاعب راح يموت. زين من يموت؟ يموت من الجوع، لان حرفيا كل شيء ما ماكل من بداية اللعبة لحد الان، انا كل شيء ما ماكل، وانا هم راح اموت من الجوع بصراحة. بس يعني لسه ماشي، انا والله انا عادي طبني مرض، بس هذا اللاعب خطيه يا هلي. زين هسه انا البيت شلون راح احفظ مكانه؟ زين يم السكة التوصيف، يم السكة من السكة وين تطلع؟ هسه هو هذا البيت غير؟ اي هذا البيت. باع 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 باع. لا تنسون الباب مفتوحة، يطبلكم الحرامية. Merry Christmas. شوف شوف جيراننا ياهو منو؟ وياك ابوي الجيران مبينين كلهم يعني طاقين الله، الا انا عبد الفقير المسكين. بس انا المشكلة وين؟ المشكلة لاعبي مصلخ، اني لاعبي مصلخ. ها ليش؟ ها ليش؟ صدق كذب؟ هذا الحكي يمتى؟ ليش هيجي؟ زين خش. والله ما ادري ولا انتبهت لها. يعني اللاعب مصلخ، ومو مصلخ، مو بس مصلخ، لا نثي همين ومصلخ، شنو غير رمضان. هاي لعبة بس هاي الحلقة واحذفها. لعبة تدل على الكفر والإلحاد، ختولي. زين هسه خلينا نحدد اهداف جديدة بما ان الوضعية لاصت بعد وشفتوها انتو. ف انا ما راح يمه. زين هذا يطلع القطار؟ لا بس يسوق بس هيجي. ولك فول وعلي، وعلي فول وحسب الاصول. طربك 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 طربك، والبي خير يطلع بوجهه، طربك طربك، واشيل السمك. لا لا معود، هاي ايش نزلنا منه؟ تعال وين رحت؟ انا ما ادري ايش جاي اخذ. غسوله وعلي تفيد بالبيت، اقدر اخذها؟ جدوسي ما جاي يطلع لي علي هي، زين اذا فلشتها شو والله؟ لا بس هي مشكلة هسه حتى الغسالة اذا جبتها انا اغسل، ما ابي حيل اغسل. وهم شخصي يعني ملابس وما عندها رب الحلو. هسه اللاعب يعني وصل الى مرحلة الموت، فبس من رخصتكم خل اشوف ايش عندي مواد، بلكت اكو نعل شيء يقدر ياكلها. وانا جاي ادور اكل، اخيرا لقيت له ملابس، فالمهمه الاولى تقريبا تمت، يعني اخيرا راح استر اللاعب شوية. ساي جفوف، هذا تي شيرت، هاي فانيله، لا فانيله شوية ما عندي شتي، فانيله دفخه تولي ما نريدها. و ايه هذا منظار، يعني لقيته هواي سوالف امانه يعني، والحصان طربق اكثر شيء متونس عليه اكرم الله. مبدئيا هذا جاي يرمي علي، ما ادري يعني وينه، ما ادري. وكونه جاي يرمي عليه فانا راح اخذ حصاني. وين حصاني؟ حصاني وين؟ حصاني وين؟ عود. خب لا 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 لا، الحصان وين شباب؟ ايه لقيت اكل. ايه ما ادري هاي شفت شغله الظاهر مهمة راح اخذها مكان هاي، بس لقيت اكل حلو. الحصان وين؟ الحصان اختفى. معقول هذا الرمى قبل شوية قتلي؟ ما اتوقع. ليش ابن الزربي؟ من يشتغل المايك بس وقف. نعل على والديك. المفروض اقدر ارسبن على بيتي، راح ارسبن، اذا ما رسبنت ببيتي فالحلقة الاولى انتهت يعني. لا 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 استغفر الله، خرب خرب احترق قضاء جومان. من الزربه لك ما كل عندي قوس وحصان، انا بالعصر الجاهلي وهذا جاني بيكي، صدق تعجبتي. وللاسف لهنا أنا وصلنا لنهاية الحلقة، ولان يعني اللعبة بصراحة يعني مو كلش قياساتي، بس اعتقد لين ما اعرف لها، شايف اللي عندهم فور ثلجيه وما اعرف شو يسوي، هو انا هسه هيك اعتقد، فالوضعيه يعني شوية كثيفة. اذا عجبتكم الحلقة واذا عجبتكم اللعبة قولوا لي على مود اروح اتابع لي فيديوهات عنها على اليوتيوب واحاول ان اتعلمها على مود اقدر العبها بشكل افضل. فمثل ما قلت لكم هيك حلقات ما عليها اي عائد مادي، ما بها اي مردود مادي، كل اللي عليها هو تعليقاتكم الحلوة، comments، الجود والكرم والمدري. فاذا عجبتك الحطله الله حجي كافي سدي. هذا الفيديو برعاية B5 Store، روابط الصفحات مالتهم كلها تلقوها بالوصف، اذا طبوا لهم قولوا لهم احنا من طرف اندي وهسه من صدق كافي لك سدي.